عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيتكم بواحد الفيديو غير من الفيديوهات اللي كندير، فيديو رائع مواتي مع هذا البرد. وقبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاه والسلام وعلى اله وصحبه الكرام. نبداو على بركه الله. كما قلت لكم اليوم جبت لكم السيرو طبيعي، عوض ما تشريوه من الفرماسيان. ها السيرو الطبيعي اللي يعني خصوصا في هذا البرد، سيرو الناس اللي كيعانيو من اللوزه، يعني الحلاقه، واللي عندهم التهابات في الجهاز التنفسي، كيقوي المناعه، الالتهاب في الامعاء، التهاب في المعده. يعني زوين هذا فيتامين سي، زوين بزاف، وكيقوي وكيعطي القدره ويعطي القوه للجسم. الناس اللي كيعانيو في هذا البرد بزاف، يعني دغيا كيجيهم الرواح او الزكام ولا الكحه، ها السيرو الطبيعي، سيرو طبيعي 100%. عوض ما نبقاو نشريو في الفرماسيان، يعني كنشريو الفيتامين سي. فيتامين سي غادي نصاوبوها غير في الدار. ونبداو على بركه الله. كما كتشوفوا عندنا البرتقاله او الليمونه، كل واحد اش كيقول ليها. ها هي الفيتامين سي. نكونوا عارفين المكونات ديالو، عارفين شنو من كيتحتاج بلا ما نقول لكم. فيتامين سي واعر واعر ومقوي، وكيعطي المناعه للجسم ديالنا. عندنا دابا هاد الليمونه او البرتقاله، غادي نشدوها نقطعوها من هنا كما كتشوفوا. هي هاني قطعتها. من بعد غادي نخويها غير شويه، غير شويه غادي تخوى بحال هكا باش تطلق داك الماء ديالها. حنا غرضنا بهذا الماء ديالها هو اللي غرضنا به. كما كتشوفوا الريحه زوينه البنات. كلوا البرتقال في هذا الموسم هذا ديال البرد لوليداتكم والعائله ديالكم كامله، لان الجسم محتاج للقوه. لان الجسم كيضعف في هذا الوقت، ملي كتصاب بداك الرواح وبداك الشيء كيضعف. انا غادي نخوي هذه، نتوما كما تشوفوا نخويها غير شويه، لان مازال غادي نعصروها. هانتوما تبعوا معايا مرحله مرحله وغادي تشوفوا اشنو غادي ندير ليها. ساهله. نتوما هاد الليمون، شي ليمونه كبير، شريو داك الليمون الكبير يعني البرتقال الكبير، اما داك الصغير ما غيدير لكم والو. هذه يعني فيها الماء بزاف بزاف. ها هي كما تشوفوا انا خويتها منها حتى هذا يستاهل تاكلوه، يعني ما يطلعش هذا. من بعد ما خوينا ديك البرتقاله ديالنا غير شويه خويناها، دابا غنشوفوا سكينجبير اللي هو معروف بزاف، حتى هو يعني حتى هو زوين الوقت في هذا البرد هذا. غير شويه غادي تشدوا، غير شويه. راني ديجا درت معكم واحد الوصفه ديال السكينجبير والبصله، دخلوا لقناتي وشوفوها. كما كتعرفوا السكينجبير غني عن التعريف، راه زوين بزاف للرواح للسعال. غادي نشد غير شويه بحال هكا، هانتوما بحال هذا، وغادي نحكو كما كتشوفوا. ها هو غادي نحكو بالحكاكه كما كتشوفوا. ها السكينجبير حكيتو، ها هو. وغادي نديروه هنايا ديك البرتقاله اللي خويناها شويه، ها هو غادي نديروه هنا. هانتوما ريحه زوينه البنات، زوينه بزاف بزاف. من بعد احنا درنا هنا، وغنجيبوا العسل الحر الطبيعي ونديروه هنايا. نتوما البنات ضروري البنات من العسل الطبيعي، الا درتو العسل الاخر راه ما غيقضي لكم والو لهاد الرواح والكحه والجهاز التنفسي والالتهابات والحلاقم. هانتوما البنات العسل الطبيعي زوين بزاف بزاف في هذا الوقت ديال البرد. هانتوما ها هو، وغنديروه هنايا نخليوه هنا، لان هنا غيبقى يذوب. هنايا غادي يلقى الماء ديال البرتقال وغينسجم معاه. هانتوما راه كله ما هنايا. نخليوه هنايا مده ديال 2 سوايع. هانتوما البنات، هانتوما ما حدوه هنا هو كيطلق، ما حدوه هنا هو كيطلق. هنايا هاد السكينجبير وهاد العسل هذا، وغادي نغطيوه بحال هكا
نخليوه هانتوما البنات لمده 2 سوايع، ونرجع لكم ان شاء الله ونقول لكم اش غنديروا ليه ديك الساعه. من بعد ما البنات بقات 2 سوايع حتى تلقت مزيان كما كتشوفوا هانتوما طالقه دابا لداخل. غادي نشدو هاد العصاره ديالنا وغنعصرو هذا كلشي غادي يتعصر هنايا هكا. غادي نديرو هكا ونعصرو هادشي كامل هانتوما بحال هكا. سيخرج لنا هاد المحلول كامل، هاد السيرو اللي درنا غنبقاو نديرو هكا وهكا. هانتوما شوفوا هو كيخرج هانتوما. ونعصرو داك العسل وداك داك السكينجبير يعني الزنجبيل والبرتقاله حتى نخويوها كامله البنات. بعد ما عصرنا هادشي هانتوما غنكبوه هنا. ها هو السيرو ديالنا. السيرو واعر واعر البنات، واعر زوين كيحمق لان فيه سكينجبير وفيه العسل. هذا هو السيرو ديالنا. اللي بغى يدير الثومه يحك حتى الثومه يدير الثومه. انا ولادي ما كيقدروش على الثومه، انا درت لهم غير سكينجبير، ولكن اللي بغى يدير الثومه يحكها حتى هي مع سكينجبير ويديرها ويخليها كما قلت لكم 2 سوايع. من بعد عاد يعصر باش تخرج الثومه ويخرج السكينجبير والعسل. هانتوما البنات عصير غزال من داكشي هذا شربوه وغادي تلقاو الراحه ديالكم، الراحه التامه، وطلع لكم المناعه. داك الالتهابات اللي عندكم في الجهاز التنفسي وداك السعال يعني الكحه ما غاديش تبقى لكم. هذا بحال دابا ديروها 3 ايام على الاقل، واحد 3 ايام كل نهار كويس، غادي تلقاو بواحد الراحه والمناعه تطلع لكم وتقوى ويكون عندكم الجهد ديال كلشي. هذا هو السيرو البنات. بلا ما نمشيو للفارماسيان نشريو السيرويات، ها السيرو طبيعي ديال البرتقال، ولا كاين اللي كيقولوا التشين ولا الليمون، كل واحد اش كيقول ليه. حنا كنقولوا البرتقال والتشين، يعني كنقولوا كلشي يعني اي كلمه قلتيها راها صالحه. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد السيرو هذا ولا هاد المحلول ولا هاد المشروب هذا وتردوا عليا الخبار. جربوه وبارطاجيو الفيديو، بارطاجيو هذا الفيديو للناس ديالكم، الناس لان كاين بزاف الناس اللي كيعانيو هاد البرد في هاد الوقت هذا، في هاد الفصل هذا. يعني الناس بزاف فيهم الرواح، عتقوهم بهاد الفيديو راه زوين بزاف. وما تنساونيش باللايكات ديالكم والتشعيلات ديالكم وتفعيل الجرس باش يجيكم كل جديد. البنات راه عندي واحد الوصفه حتى هي درتها ديال البرد ديال البصله، دخلوا وشوفوها وجربوها. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى لكم حظ سعيد والى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.